السور وكنت وسط البيت، شبيت شبيت مشيت ونار بالدلال بالدلال. شبيت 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 توك للدنيا عود، شبيت ولك توك للدنيا عود، شبيت قل لي قل لي ايش فرهدك من بين يدي يا ابوي. يا ريت الجاب علمك ملفاين ملفاين جفن عقبك يا غالي، ملفالي ملفاين ملفاين شلون البيت بعدك يعني من الفالي، خويا من الفالي يحق لو وياك موتتنا سوية يا ابن امي. اخ هاي ربعك يا حسين وهاي اخوتك اليوم حاضرة، اخ بويا بويا ترى شال الولد شال الاخو شال الولد، شال شال الولد ويسد من ابويا يا يابا يا ابويا. راح الجان راح الجانت عيون الترابي تراب الدرب يا هلي ضويلي، ترابي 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 اعاتب بالقبر والزم ترابي، خذاك وغير رسومك علي. خذاك وغير رسومك علي. كذلك يسولفون علي المرحوم يقول له بعد ما معرس ولا فرحنا بعرسك يا ابويا. اخ اخ يا المشيت الموت ما لايق عليك، حسين بويا يا المشيت الموت ما لايق عليك، قوم عرسك حضريته وخل حل على ديك بويا. ابو علي ويا المشيت الموت ما لايق عليك، قوم عرسك حضريته وخل حل على ديك. هاي لبو ذا يسمعني، اقعدوا شبابنا فتوا روح لكم، اقسم عليك بالحسين اقعدوا خلينا نكمل مجلسنا، ابطلوا على بعد ما اقرا، اقعدوا يا ولد خلونا اسمع. ابويا يا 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 بعين عمي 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 عين على حسين الضيعان ابويا. ولك يا المشيت الموت ما لايق ما لايق عليك، يوم عرسك حضريته وخل حل على ديك. ولك وعلى حاجيني يا حسين حاجين الرمل شو مسوي بيك ابويا. ولك حاجين الرمل شمسوي بيك، اخ لو يصح بيده وعلى بروح اشتريك. بعد يا الابو، بعد يا اخوانا ذا يسمعوني، شايف الابو يدخل للدار يلقى الدار خالية خلافه ابن وليده، فراشك يا الولد بارد لقيته، ظل بحطته لا ما طويته. حسين يا يما فراشك يا الولد، فراشك يا الولد بارد لقيته، ظل بحطته لا ما طويته، انا كل ساعة اقوم وعدليته. الولد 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 يا ابني، انا كل ساعة اقوم وعدليته. لكن ربيحته هنا موجودين اذا يسمعوني، اخ ميت صاحبك كذبت هذا القال، شلون تريده ميت صدق شلون ابويا. ميت صاحبك كذبت هذا القال، شلون تريد اصدق ميت شلون، امس موجود هو وقاعد وياي، وهسه شلون ميت لا تصدقون. بخدمتك ابويا ميت صاحبك، ميت حسين، ميت عضيدك، ميت رفيجك، ميت صاحبك كذبت هذا القال، شلون تريد اصدق ميت شلون، امس موجود هو وقاعد وياي، وهسه شلون ميت لا تصدقون. التعودنا عليه بالدنيا ليش يموت، واسفع على التراب شلون مدفون. يا يابا ترى شال الولد شال الاخوة يا ست منا يا ابويا. يا يابا يا يابا يا ابويا. اريد اذكر هاي الابيات لابو، اشوف ابوه والله هواي متاثر، خلي يسمع للابو. حسين يا ابويا ايش حالاتك من كنت تقبل علي، يا حلو الطول نسامر سويه. ولك يا حسين ايش حالاتك من كنت تقبل علي، يا حلو الطول نسامر سويه، لك يومين ما مريت بيا. يا يابا يا يابا ترى شال الولد شال الولد ويست منا، شنع على الولد، اسمع، شنع على الولد يا ناس شنعة، المفارق ولد مشلوع قلبه. شنع على الاخو، شنع على الولد يا ناس شنعة، المفارق ولد، المفارق اخو مشلوع قلبه. بعد تهدى يا الولد، تهدى يا الولد، مو وقتك الموت، كون امك الميتة وانت زاتوت. تهدى يا الولد مو وقتك الموت، كون امك الميتة وانت زاتوت. انا لله وانا اليه راجعون، لا حول الله ولا قوة الا بالله العلي العظيم. لا انا بخدمتك، خليه يكمل الشيخ 10 دقائق 5 دقائق وانا اكمل وياك وانا خادمكم. انا لله وانا اليه راجعون.